بسم الله. ابوي هذو قال لك راه 65 الصغار هذو. ابوي السلام عليكم، صباح الخير. هاي ندورو نشوف السوق اليوم كي داير. سوق بسعادة. 6:30 هذه، 6:30. الله يبارك. يا سوق اليوم واش؟ ولا ساعة بصح الشراي كاين؟ هيا سامعني الحاج؟ هذا الخرفان كبار ب 10 و100 و10 و200. 10 و200 هذا الخرفان الكبار هذا. اش اكرم؟ السوق معمر اليوم الله يبارك. هذو 6 ملايين. اعدلهم على الفوتو اعدل. وهذو وش هنا؟ هيا روح روح شوف اللي بعد. يا ودي شوف لي كبار، شوف لي كبار تاع العيادة اختك من صغار هذوك. ها صغار وربحوها. الله يبارك. هذه 77. باعوا هذول. 6:30 هذه قال لك 6:30. اكرم اطلع اطلع منها اطلع منها، منها والو تعبان السوق. نطلعوا من هيه من هيه فيه الله يبارك زينين. 8400 معها ذكر. هذا الخير هذا قال لك 11600. تاع الموس قال لك الحاجة. تاع الموس ها هو. هذا تاع الفرشيطه هو. هذا تاع المقر. هلا اختنا من المعز اطلع من هي الغنم. هذه ما ذكرها في 10 و100. سمعتنا؟ 12. الله يبارك. ومن هي؟ تباعت. الله يبارك. ايه هذه قال لك 12. بعد هذا. 57:30. لو سمعت انا 14 مليون غير 200. الله يبارك. 14 مليون قريب 200 على بعضها. 69 69. اي 7 قريب 100 7 قريب 100. اي handicapé. وهذا 17:30 على بعضها. هذه وهذيك المهي. هذا وهذاك المهي. سامحني الحاج. هذو 9:30. 13 معاه مذكور. واحدة واحدة واحدة. واحد واحد واحد، كل واحدة معاها واحد. وهذو وهنا وش ترى يقول؟ هذا هو تقول مش هنا دبر راسك.